मुसाहिब नंबर 27 आइए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. دوسرا سوال يسألونك ماذا أحل لهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. يسألونك ماذا اليوم أحل لكم الطيبات اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وأيديكم إلى المرافق. قم إلى المرافق. क्या कायदा? إذا शक्ल होगा आमनू इदा कौन सा पद होगा? मध्य मुनफसिल होगा। सौद का मखरज क्या है? सौद का मखरज ज़बान की नुक्सान है, सुफला का किनारा और कुछ इत्तिसाल सनाया उलिया से। रा का मखरज क्या है? रा का मखरज ज़बान का किनारा और कुछ ज़बान की कुछ जबकि मिले सनाया उलिया और वाली के मसूदों से। चलिए सदक़ल्लाहु